السلام عليكم. الموضوع ديال الحلقة اليوم هو سؤال أحد المتتبعين: كيفية مواجهة الشخير. دونك غادي نستعملوا اللون الأخضر، غادي نلون مراسلات الأنف بهذا الشكل هذا. هذه هي المنطقة المماثلة للأنف، غادي نلونها باللون الأخضر لتهدئة وفتح مجاري التنفس. كذلك غادي نقوم بتلوين منطقة الحلق، كنلون هنا مراسلات الحلق باللون الأحمر بهذا الشكل هذا لتنشيط وتدفئة المنطقة، تنشيط الدورة الدموية في المنطقة وتنشيطها. وهكا بالتكرار يوميا، غادي يوميا نكرر هذا البرنامج هذا، ونحاول نوضعه في المساء قبل النوم بساعات. الألوان على الأقل خص تبقى 2 إلى 3 ساعات. دونك وتكرار هذه العملية يوميا، فهي برنامج علاجي لازم نكرروه يوميا باش نوصلوا للنتيجة المرغوب فيها. نتمنى تطبقوا هذا البرنامج هذا وتردوا عليا في التعليقات كيفاش كان التطور ديال هذه حالة الشخير عندكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.